En fait réellement فرحت، ça c'est sûr، معناها على خاطر اول مرة مراة رئيس حكومه. En fait réellement فرحت، ça c'est sûr، معناها على خاطر اول مرة مراة رئيس حكومه، mais ça change pas le fait que ما يلزمناش ياسر نفرحوا خاطر ما نعرفوش هي شكون، ما نعرفوش شنو باش تعمل. Donc OK pas باهيه خاطر مراة رئيس حكومة وكل شيء، mais ça veut pas dire اللي c'est bon احنا je dis n'importe quoi، معناها احنا نساء باش نكونوا ديما يا يعطيها الصحة وكل في اي حاجة تعملها. ان شاء الله تريق لنا البلاد وتسير الامور كما نحبوا نحن، معناها تحسن لنا وضعية الخدم، خاطر بالرسمي الخدم ما عادش ملي جات الكورونا المعامل الكل سكرت غلقت. حاجة باهيه ياسر، انا نعتبرها انه السيد رئيس الجمهورية في هذا الظرف كلف يعني امراة بتشكيل الحكومة، خاصة باعتبارها معناها المراة التونسية مراة قادرة على التميز والنجاح، وهي اثبتت جدارتها في مناصب قيادية كبيرة برشا.